بدي ببلش. انا ببلش. بس انا معي البلو. بس انا معي الذكر. طب يلا بلش. كلب الكيني كورسو من اشرس انواع الكلاب بوصل 80 كيلو. واحلى لون عليه البلو. صح البلو حلو بس التايجر احلى. طب محمود اعطينا معلومه سريعه عن الكيني كورس، مش اي حدا بيعرفها. الكيني كورسو هو كلب ايطالي، فكلمة كين معناها كلب وكورسو معناها حماية. يعني كلب الحمايه. بالضبط. نستناكم بكاس البيكس. واي شيء بدكم اياه رسائل الصفراء.